عليكم. اليوم غادي نصحوا الامتحان الجهوي بجهة سوس بالنسبة للثالثة إعدادي. بالنسبة للتمرين الأول ديما تقريبا كيكون فيه هاد الأمثلة ديال لي زيكزارسيس، مثلا ريبوندي بار فري أو فو أو بيان كومبليتي لي فراز. بالنسبة للسؤال الأول répondez par vrai ou faux en mettant une croix dans la case qui convient. Dans la première phrase, le mouvement et le repos sont deux notions relatives. الحركة والسكون هما نسبيا إلي فري. مثلا بحال داك ليكزومبل ديال واحد راكب في البيس وواحد كيتسنى البيس. هذاك اللي راكب كيبان ليه هذاك اللي واقف كيتسنى في حالة حركة، وهذاك اللي كيتسنى البيس هذاك اللي كيكون راكب كيبان ليه في حالة سكون، كيبان ليه حتى هو في حالة حركة. يعني كل واحد كيشوف الاخر، يعني كاينه النسبيه هنايا vrai. Le mouvement des aiguilles d'une montre est un mouvement de rotation. عندنا واحد العقارب ديال ساعة يد كيكونوا في حركة اللي هي دائرية اللي vrai. l'unité internationale de la vitesse هي كيلومتر par heure. l'unité المعروفة ديال la vitesse اللي هي متر par seconde. faux. Le poids et la masse sont deux grandeurs physiques qui ont la même unité. عندنا لو بوا لينيتي ديالو المعروفه هي نيوتن، لا ماس بالكيلوغرام، الوغ ما عندهمش لا ميم unité. فو. بالنسبه للسؤال الثاني complétez les phrases par les mots qui convient. Le mouvement d'un corps mobile est dit si sa vitesse augmente. هنايا املاء الفراغات بعض المرات ما كيكتبوش لنا الكلمات وحنا اللي خصنا نجيبوهم من عندنا. هنايا الى لا فيتيس اوغمونت راه باينه لو موفمون ديال لو كور موبيل ايديت اكسيليري. si la vitesse diminue au cours du temps, le mouvement sera désaccéléré ou bien ralenti. si la vitesse est constante, le mouvement sera إذا كان constant le mouvement هو uniforme. السؤال الثاني lorsque un solide est en équilibre sous action de deux forces, si deux forces ont باش يكون عندنا واحد لا كونديسيون ديكيليبر ديال لي دو فورس ضروري يكون عندهم لا ميم انتنسيتي لا ميم دروا داكسيون ولكن دي سونس لي هما اوبوزي. هذا هو لا كونديسيون ديال ليكيليبر، ميم انتنسيتي ميم دروا داكسيون اي دي سونس لي اوبوزي. التمرين الثاني considérons un livre de masse M est égal à 200 grammes et de centre de gravité G et en équilibre sur une table horizontale comme le montre sur la figure ci-dessous. Le livre est soumis à deux forces, son poids et la force R exercée par la table. هاد واحد la force ديال le poids ديال الجسم ديال الثقل ديال الجسم فيه التأثير الجاذبية، وعندنا لا فورس R اللي هي التماس بين لا طابل و لو ليفر. هنا باش السؤال الاول كلاسي لي دو فورس بي ار اون فورس دو كونتاكت اون فورس ا ديستانس. عندنا لا فورس دو كونتاكت هي ديال التماس اللي هي ار، لا فورس كي اكزيرسي بار لا طابل سير لو ليفر، و لا فورس ديال لو بوا اللي هي بي اللي كتكون بفعل تأثير الجاذبية اللي هي ا ديستانس. بالنسبة لهنايا ديتيرميني لي كاركتيرستيك دي بوا دي ليفر. لي كاركتيرستيك اللي معروفين هما لو بوين دابليكاسيون اي لانتونسيتي لا دروا داكسيون اي لو سونس. باش نعرفوا شنو هما لي كاركتيرستيك غنشوفوا ديال هذا لو ليفر. لو بوين دابليكاسيون غتكون هي لو سونتر دو غرافيتي جي، ديما لا فورس بي كتجينا من لو بوين جي اللي هي ديما كتكون من السونتر ديال لو غرافيتي، و لا دروا داكسيون هي qu'il passe par G et horizontale. et l'intensité هنايا حنا اللي غنحسبوها، ما عطاوناش الدينامومتر ومكتوبه فيها شحال هي الشده. عطاونا هنا لا ماس اللي هي 200 غرام، وعطاونا الجي اللي كتساوي 10 نيوتن بار كيلوغرام. غنديروا العلاقه ديال بي كتساوي ام مضروبه في الجي، و ام مضروبه في الجي عندنا هنا 10 نيوتن بار كيلوغرام، وعندنا هنا 200 غرام. عندنا لي وحده ماشي بحال يعني ضروري نحولوا هاد 200 الكيلوغرام.
باش نحولو 200 كيلو من الجرام لكيلوغرام كنضربو في 10 أس ناقص 3 وغتعطينا 0,2 كيلوغرام. هنا البوان d'application هي G, droite d'action la verticale passant par G et le sens كيكون من G vers le bas ديما لو بوا كيكون vers le bas. و l'intensité هنايا كما قلت لكم كنديرو لا ماس مضروبه في G. لا ماس كنحولوها الكيلوغرام اللي هي 0,2 كيلوغرام وكنضربو 0,2 كيلوغرام في 10 كتعطينا 2 نيوتن. هذه في حالة ما كنعطيناش الدينامومتر. السؤال 3 représentez sur la figure ci-dessus le poids P du livre en choisissant comme échelle 1 سنتيمتر pour 2 نيوتن. هنا ملي عطانا ليشيل 1 سنتيمتر فيه 2 نيوتن وعطانا في لو بوا هو 2 نيوتن كنديرو القاعدة الثلاثية. كنديرو 2 مضروبة في 1 مقسوم على 2 غتعطينا تقريبا 1 سنتيمتر وكنرسموه كيدوز من نقطة جي فيغ لو با والقياس هي 1 سنتيمتر. بالنسبة للسؤال الثاني relié par une flèche chaque grandeur physique dans le groupe 1 a son unité. عندنا la résistance électrique, la puissance électrique et l'énergie électrique. la résistance électrique اللي هي معروفة اللي هي R والunité ديالها اللي هي الأوم. la puissance électrique هي القدرة الكهربائية والunité ديالها اللي هي الوات. l'énergie électrique l'unité ديالها هي الجول. وهاد لومبير اللي زايده هنايا هي ديال لو كورون إلكتريك. بالنسبة للسؤال الآخر complétez les phrases par les mots qui convient. On applique une tension électrique est égale à 6 volts entre les deux bornes d'un conducteur ohmique de résistance R. هنا قال لنا l'intensité du courant électrique qui traverse ce conducteur est. خصنا نحسبوا لو كورون إلكتريك. لو كورون إلكتريك هو التيار الكهربائي. غنديرو العلاقة المعروفة ديال U كتساوي إيغ مضروبة في إي وغنخرجو هنايا إي. عطاونا المعطيات إي كتساوي إي اللي هو لو تونسيون إلكتريك سيغ لا ريزيستانس وغتعطينا 6 مقسومة على 120 غتعطينا 0,05 أمبير. السؤال الآخر l'énergie électrique consommée par un appareil de chauffage se transforme en énergie. ديك الانرجي اللي كيعطيها لينا لو شوفاج كتخرج لينا على شكل طاقة اللي هي حرارية en énergie thermique. بالنسبة للتمرين الآخر أحمد في fonctionner dans sa maison deux lampes identiques portant les indications عطاونا هاد لي زانديكاسيون اللي هي 220 فولت و 20 واط. et un chauffage électrique porte les indications 220 فولت و 1100 واط. بالنسبة لهنايا لو طونسيون كيبقى نفسه ديما 220 فولت اللي عندنا والبويسونس كتغير. هنا قال لك شنو هما لا سينيفيكاسيون دي دو انديكاسيون بورت سير لو شوفاج إلكتريك. هنا 220 فولت راه كتعني انها لو طونسيون إلكتريك لو طونسيون اللي هو نومينال و 1100 واط اللي هو لا بويسونس. tension nominale 1100 watts puissance nominale de chauffage électrique. السؤال 3 calculer l'intensité efficace et du courant électrique qui traverse le chauffage électrique lors de son fonctionnement normal sous la tension est égale à 220 volts. هنا خصنا نحسبوا l'intensité اللي هي شدة التيار. عندنا القاعدة ديال لا بويسونس اللي هي بي كتساوي اي مضروبة في اي وكنخرجوا لو طونسيون هنا لانتونسيتي ديال لو كورون اللي هي كتعطينا بي كتساوي اي مضروبة في اي و اي كتساوي بي مقسوم على اي كتعطينا 5 امبير. بالنسبة للتمرين الأخير dans le cadre d'une course organisée par l'association sportive scolaire, l'élève Ahmed a essayé de battre le record de 1500 mètres dans son collègue. Le record du collègue est actuellement détenu en 3 minutes et 55 secondes.
هنا أحمد a parcouru cette course en 2 étapes. l'étape الأولى دار فيها parcouru 1080 متر pendant 171 secondes l'étape الثانية أحمد a parcouru la distance restant à vitesse moyenne 7 متر par seconde. هنا يقولك la distance restant المسافة اللي بقات ولا فيتيس عطاوها لينا هي 7 متر par seconde. السؤال الأول calculer en mètres par seconde et en kilomètres par heure la vitesse moyenne d'Ahmed pendant l'étape 1. بالنسبة للإتاب 1 عطاونا لا ديستونس كتساوي 1080 و لو طون هو 171 سكون. باش نحسبوه هنايا باش كنديرو المعطيات اللي عندنا والعلاقة اللي هي في كتساوي دي مقسومة على تي. دي عطاوها لينا هي 1080 و تي هي 171 سكون. كنقسمو 1080 على 171 سكون كتعطينا 6.31 متر بار سكون. هنا تاني في هذا السؤال خصنا نحسبوها اون كيلومتر بار اور. ملي خرجت لنا هنايا بالمتر بار سكون يكفي اننا نضربو في 3.6 باش نحولو الكيلومتر بار اور. ديما الى عطاونا متر بار سكون قالك حول الكيلومتر بار اور كنضربو في 3.6 وكيعطينا الجواب بكيلومتر بار اور. والعكس بالنسبه الى عطانا تاني الكيلومتر وقالك حسبها بالمتر بار سكون كنقسمو على 3.6